فيا أهل التوحيد والعقيدة، علموا أولادكم التوحيد الخالص لله، وربوهم على منهج السلف الصالح رضي الله عنهم، وحصنوهم من الأفكار المنحرفة الدخيلة والمعتقدات الضالة الهزيلة، وليجعلوا من انتمائهم للعقيدة الصحيحة مصدر عز وافتخار لهم. فخير الأمور السالفات على الهدى، وشر الأمور المحدثات البدائع. ألا ما أحوج الأمة إلى الفيئة إلى نور الوحيين، والاجتماع على الكتاب والسنة، والتزام منهج سلف الأمة لتحقق خيري الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يحيينا على التوحيد والاعتقاد الصحيح، ويميتنا على المنهج الحق الصريح، إنه جواد كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.